خلاص الدكتور هاني صح؟ خلاص ما تفكرتيش. هطلع السماعة بتاعتي وهحطها على الشيست وهسمع. أول حاجة هسمعها صوت النفس الطبيعي، لو هو داخل وهو خارج. and this is what I call breath sound. اول ما ابتدي اعلق كلكم بقول لك ايه استاذتي يا دكتور في الامتحان الشيست، تروح حاطط لي سماعه كده وساكت وعامل لي نفسك مش عارف جابط كده، رحت قايل ايه في عندي ويد. طبعا دي كومبليتلي رونج. بنعلق اول ما بنعلق على النفس النورمال وبعدين تشوفي ايه الاديشنال ساوند. زي في الكارديو بتقولي الاول الهارت ساوند اللي هم النورمال لابد اب، وبعدين بتقولي في ميرمرز ولا اديشنال ساوند ولا لا. يبقى بقول ايه النورمال وبعدين بشوف ايه الاديشنال ساوند. ايه البريث ساوند؟ ده صوت الهواء داخل وهو خارج. هو ايه النورمال؟ النورمال ان انا اسمع الانسبيريشن كلها واول تلت من الاكسبيريشن لاجئ في الانسبيريشن. يبقى اسمع ايه؟ هسمع ده النورمال. This is called vesicular breathing. امال ايه الابنورمال؟ حاجتين، ان انا اسمع الانسبيريشن كله ده النورمال ولازم في الاكسبيريشن ده نورمال، بس الاكسبيريشن طويل. and this is what I call harsh vesicular او vesicular with prolonged expiration. ودي اللي هتسمعوها في كل الحالات اللي هتخشكم في الامتحان. كل حالات الكرونيك obstructive lung disease عندك harsh vesicular breathing. ولما تسأل يعني ايه harsh، ما هوش صوت خشن ولا صوت مش عارف متنيل، هو expiration طويل بس. يبقى هسمع ايه؟ هسمع بينما النورمال يبقى هسمع كل الانسبيريشن ولازم فيه الاكسبيريشن طويل، وده بتاع كرونيك obstructive lung disease. امال ايه الابنورماليتي الثانيه؟ ان انا اسمع الانسبيريشن كله ده طبيعي واسمع الاكسبيريشن طويل، ادي اول ابنورماليتي، وفي جاب في النص مش سامعه فيها حاجه، والكاركتر بتاعي هولو. دي الثالثه. هولو يعني ايه؟ يعني كانك بتنفخ في ماسوره. This is what I call bronchial breathing. يبقى ايه هو البرونكيال breathing؟ ان انا في 3 حاجات abnormal. الاكسبيريشن is prolonged، عندي جاب بين الانسبيريشن والاكسبيريشن، الكاركتر بتاع الصوت اللي هسمعه هولو. يبقى هسمع كده خلاص. This is what I call bronchial breathing. ايه البرونكيال breathing ده عشان تتخيلوه؟ حط السماعه في ودنك وحط السماعه على التراكيه وتنفس. على التراكيه او التو مين برونكاي. ده نورمال برونكيال breathing موجود نورمالي فينا كلنا في التراكيه والتو مين برونكاي فقط. لو حسيتوا او سمعتوا في اي حته ثانيه في الشيست this is abnormal. يبقى البرونكيال breathing نورمالي بسمعه على التراكيه والتو مين برونكاي فقط. لو سمع في اي حتة تانية يبقى في عندي مشكلة. خلاص؟ يبقى عرفنا دلوقتي ايه الفرق؟ ده النورمال والاثنين دول ابنورمال. ده prolonged expiration بس harsh vesicular breathing او vesicular breathing with prolonged expiration. ده bronchial breathing في 3 حاجات abnormal. نورمال البرونكيال breathing يتم على التراكيه والتو مين برونكاي، الابنورمال يتم في اي حتة تانية. خلاص؟ حالات الكرونيك obstructive lung disease كلها هتندرج تحت هنا. harsh vesicular breathing. امال البرونكيال breathing ده بيتسمع فين؟ نفس الحكايه، هواء محشور في حته مقفوله، يبقى اسمعه على كافيتي، اسمعه على كونسوليديشن. خلاص؟ طيب انا جيت حطيت السماعه في حته يا عمرو، وانت جيت كده قلت لي يا دكتوره ده هارش فيزيكال بريدنج. جالك عمرو الثاني قال لك ايه ده؟ عمرو الاولاني ده مش فاهم حاجه ولا بيعرف يسمع. يا دكتوره ده مش هارش فيزيكال بريدنج، ده برونكيال بريدنج. هما الاثنين هيتخانقوا مع بعض. مايكل جه قال لهم يا اخوانا انتوا ليه هتتخانقوا؟ طيب انا هقول لكم حاجه معينه، تيست معين اسمه فوكال. ثواني
نظرش اسكت. فوكال ريزونانس تيست. ايه الفوكال ريزونانس تيست ده؟ هكتب لكم هنا في الحته دي. فوكال ايه الفوكال ريزونانس ده تيست بعمله. لو لقيت التيست ده موجود يبقى ده برونكيال بريدنج. لو لقيت التيست ده عملته لقيته مش موجود يبقى ده هارش فيديكولار بريدنج. قلنا له يا مايكل ايه هو الفوكال ريزونانس ده؟ قال لك ده ينقسم الى 3 حاجات. نمبر 1 ويسبر ستوري ليكويد. الله ايه الويسبرنج ستوري ليكويد ده؟ هحط ايدي على الحته اللي هو قال فيها انها برونكيال بريدنج واقول للعيان قول ويسبر. نورمالي لو اي حد فينا نورمال ما عندوش برونكيال بريدنج وحطيت ايدي كده وقلت له قول، هتحس الصوت ده كأن البني ادم ده واقع في بير بيموت تحت الارض اوكي، والصوت بعيد ومش واضح ومش ديستنكت وبالعافيه بتحسها تحت. الراجل ده اللي عنده برونكيال بريدنج وعنده هواء محشور في حته مقفوله الصوت ده هيتضخم، فلما يقول احسها انا بايدي كلير اند ديستنكت. ده اول تست. مش ممكن تسمعنا؟ التست كده قطعها بالسماعه ماشي. هو هي بالسماعه. سوري انا اسف. انت صح شاطر. اول مره. ثاني مره قلت حاجه كويسه برضه النهارده. خلاص يبقى نحط السماعه على الحته دي ونحس هسمعها بودني كانها كلير وما كانوش ده واحد بيموت او بيفرد. التست الثاني حاجه اسمها برونكوفوني. هو الميكروفون مايكرو عشان صغير وفون عشان بيضخم الصوت فبتكلم فيه صوتي بيعلى. هنا برونكوفوني برضه حاجه فوني بتضخم الصوت. يبقى هعمل ايه؟ هحط السماعه على نفس الحته اللي عليها الخناق واقول للعيان قول 4-4 بالصوت الطبيعي، لا تزعق ولا توشوش. لما هيقول 4-4 اي حد فينا هنقول 4-4 ونحط السماعه هسمع ال4-4 دي اوطى من الصوت اللي طالع من بقي. لو انا عندي التست ده بوزيتيف احط السماعه على الحته اللي عليها الاختلاف واقول له قول 4-4 هسمع الصوت ده بالسماعه اعلى من الصوت اللي طالع من بق البيشنت. بالعكس ده بيقول لك انك حتى لو حطيت السماعه بعض الكتب كاتبه كده بعيد عن الشاشه هتسمع الصوت معرفش ازاي بالسماعه من كتر ما هو هتحسه عالي. احنا خلينا في الاولانيه. يبقى انا احط السماعه على الاريا دي واقول للبيشنت بتاعي يقول 4-4 هسمع الصوت loud and very clear اعلى من الصوت اللي طالع من بقه. فاضل لي اخر تيست نمرة 3 اللي هو اسمه ايجوتومي. ايه الايجوتومي ده؟ nasal tone of voice يعني صوت معيدي. يعني 4-4 دي هسمعها 4-4 nasal tone of voice. ليه؟ physics I don't know. يبقى لو انا عندي دي برونكيال بريدنج. يعني ايه برونكيال بريدنج؟ يعني عمرو جه سمع فيها prolonged expiration وجاب وغلط كاركتر شك انها برونكيال بريدنج. عايزه اتاكد هعمل ال3 دول. هجيب السماعه احطها على الاريا دي واقول للعيان بتاعي قول هسمعها واضحه. طيب يا عمي اقول 4-4 هسمعها عاليه اعلى من اللي طالع من بقه. هقول له طب قول 4-4 اسمعها 4-4 خلاص. طبعا ايه من الاول في نفس العيان طبعا كان عريض وين. يبقى من اول 4-4 اسمعها 4-4. لقيت ال3 تيست دول موجودين يبقى عمرو هنا اللي صح وعمرو ده اللي غلط. لقيتهم مش موجودين يبقى ده هارش فيديكولار
وعمرو هنا اللي صح وعمرو هنا اللي غلط. انا قلت يا بنت هي هتبقى من الاول معيدي وعادي، بس انا ما يا جماعة وهو بيقول 4 هتطلع 5 واعلى من الصوت الطبيعي، بس انا ما قدرتش اشرح نقطتين في نقطة، فدرست كل واحدة لوحدها. الذكاء نعم. بس بقى في الحديث الساعة خلينا نروح. اخر حاجة خالص الاديشنال ساوند اللي انا هسمعها في الشيء. additional sounds في الشيء. يا نهاري عليكم 3 حاجات بس يا اخوانا. نمبر 1 رونكاي. الرونكاي هي تسجيل الصدر، لو حسيتها بايدي اسمها ويزل، لو سمعتها بسماعة اسمها رونكاي. تسجيلها يعني ايه؟ يعني ايه؟ انا لما بحب اصفر واطلع الصوت ده بعمل ايه؟ لما بحب اصفر بعمل ايه؟ لا هي مرة واحدة هقفل واعمل خور يطلع منه الهواء يصفر. يبقى لو انا عايزة الهواء يصفر اضيق المسافة. ربنا خلق البرونكيال تري بدايمتر معين بيمشي فيه الهواء داخل وخارج ما يطلعش صوت، وده من نعمة ربنا. تخيل حضرتك بقى لو انت عندك الدنيا دي ضيقت والهواء داخل وخارج بيصفر، لا هنعرف ناكل ولا نشرب ولا نتحرك ولا ننام وهنتجنن في الاخر. فمن نعم ربنا ان الهواء يخش، عامل الدنيا بدايمترز معينة، سبحان الله الهواء يخش ويطلع ما يطلعش صوت. لو الواحد جه عيني ومن كتر الكحة حصل له برونكوسبازم الدنيا ابتدت تضيق، الحته اللي الهواء معدي فيها هتضيق، يبقى الهواء هو داخل وهو خارج هيطلع صوت، بنسميها صفاره، انا بنقولها تزييقه صوت. يبقى انا عندي الضيق بتاع مجاري الهواء ده بيتم لسبب من 2، يا حصل برونكوسبازم يا حصل سكريشنز اتكونت جوه فضيقت لي مجرى الهواء. سواء ده او ده الاثنين هيضيقوا الحته اللي ماشي فيها الهواء هيطلعوا لي رونكاي. في بعض الممتحنين يسألك يقول لك ايه؟ طب تفرق يا دكتور ازاي بين البرونكوسباز والسكريشن؟ هتكحح العيان كح، لو كح هيضطرد البلغم، تيجي تسمع المكان اللي كان فيه ويزن راحت، يبقى كده ده كان سببه سكريشن، لو فضل يبقى ده سببه برونكوسباز. خلاص؟ طيب يبقى الرونكاي due to ان الدايمتر بيقل او في سكريشن، يبقى فيه صوت بيطلع. قالك الصوت اللي بيطلع ده اسمه رونكاي. الرونكاي دي ليها انواع، نفرق بين الانواع دي بحاجه اسمها بيتش. ايه هو البيتش بالعربي؟ هو حده الصوت. لما اقول لك الحريم صوتهم كلهم هاي بيتش، يعني ايه؟ يعني حاد متسع. الرجالة لا مش في تنزع اكتر من كده. الرجالة صوتهم كله غليظ. يعني ايه غليظ؟ يعني ايه اقل حدة. لو بيتش يعني تخين. قولوا صوتهم نفس الحكاية هنا. عندي الرونكاي نوعين، عندي سيبلن، شوفوا رقيق ازاي. سيبلن ده زي الحليب هاي بيتش، البيتش بتاعته هاي يعني حاد، يعني ايه رفيع. والصورة لا زي الرجالة، يعني ايه؟ يعني لو بيتش يعني تخين، يعني يبقى ملوش دعوة خالص يا اخوانا بعلو الصوت. اصل انت تيجي تقول لي ايه؟ ده صوت عالي وده صوت واطي، سوري. ممكن يبقوا هما الاثنين واطيين وهما الاثنين عاليين، بس واحد ايه والتاني يبقى عندي السيميلر ايه لو بيتش رفيع، السونور لو بيتش تخين. خلاص؟ يبقى سيميلر هاي بيتش رفيع والسونور لو بيتش تخين. ادي اول فرق. في فرق تاني ده بيتسمع فين اكتر وده بيتسمع فين اكتر بالمخ. السيميلر اللي هو ارفع،
اللي هو حاد تتسمع اكتر في البريفري اللي هي ضيقه قوي طبيعيه وضيقت كمان، ولا في السنتر اللي هو اوسع شويه من البريفري؟ البريفري يبقى السيبل تتسمع اكتر في البريفري اوف ذا تشيست بينما